انطلاقة من حكيم، حكيم شا حكيم، حكيم حتى على التسديده، اوه رائعة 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 رائعة، هذه اللقطة رائعة، هذه التسديده. فيها امكانية تسديده، التسديده الاولى يا زياش، الومضه الاولى يا زياش، اليسرى الاولى يا زياش، ولكن علت مرمى. هنا تيبو كورتوا يعد مجددا. لك سوابق يا زياش، عندك ذكريات جميلة واهدافك امام تيبو كورتوا. تحول الى هجمه، انطلاقة من الجهة اليمنى، الهربه الان، الهربه والانسداد، هي هي. أوه، يا حكيمي يا حكيمي يا حكيمي، كنت انتظر بانك ستمرر يا حكيمي. هنا الاستلام في دار المدافع، هنا الاستلام، سدد حتى تمريره. بوفان في الاستلام، بوفان في الدخول، بوفان وجول! على التسديده الماضية، المهارة، الابداع، المرور، كل شيء كان جميلا، كل شيء. تورغان هازار يبحث عن المرور مع ايدين، يبحث عن المرور. أوه يا المحمدي، أوه يا المحمد. ضربه حره جانبيه، ست لاعبين مغاربة، جول! صابري، طال الصبر طال، طال الصبر طال يا عمري، طال الصبر طال يا عمري. سجدة للمولى تعالى، سجدة للمولى تعالى. الصابر الرزاق نزل حضر كرة ممتازة، يلا جول يلا جول يلا جول يلا جول يلا جول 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 جول. كرة الخلاص، كرة الأمان، كرة الاطمئنان. الله أكبر الله أكبر، كرة الكاو، كرة الكاو. المغاربة يكتبون التاريخ وتغيير خيالي، والصافرة يا وليد، الصافرة يا وليد، انتصار تاريخي وسجدة جول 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 جول. ارفع راسك انت مغربي، ارفع راسك انت مغربي، عليها عليها محلاها الراية المغربية، عليها عليها محلاها الراية المغربية. 1-0، المغاربة يستأسدون، المغاربة يسجلون، المغاربة يفتحون الابواب نحو الدور الثامن النهائي ان شاء الله. هذه البداية في دار المدافعين، يلا جول يلا جول يلا جول يلا جول يلا جول. الله اكبر، جول مغربي، جول مغربي. التاريخ يكتب من جديد، التاريخ يكتب من جديد. يوسف النصيري، الله ينصرك يا نصيري، الله ينصرك يا نصيري، ينصر دينك يا نصيري على الجول، ينصر دينك يا نصيري على الجول. تهتز المدرجات هستيريا. أوه، خطيرة هذه الكرة، خطيرة. أوه، صعبة هذه الكرة في نهاية المطاف، يا خطيرة وصعبة. أوه، السلامة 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 على كرة، السلامة على كرة. القلب خرج من مكانه، القلب خرج من مكانه يا بونو، القلب خرج من مكانه يا بونو. وفي هذه اللحظات، في هذه اللحظات انتهت المباراة. هنا في أجواء خيالية، في أجواء أسطورية، يكتب التاريخ. فعلى الأسود، أسود الأطلس. وصلت الى فيران توريس، تخلصت، عادت لمصلحة المنتخب المغربي، تسديده حلوة من نصير، حلوة من نصير مزراوي. هنا الكره والمحاوله عن طريق من؟ داني اولمو، تسديده تاتي لكن ياسين بونو، ياسين بونو في التوقيت المناسب يبعد الكره والمحاولات الماضية. ياسين بونو، هذه الكره والمحاوله كانت محاولة للمنتخب الاسباني ملعوبه داخل منطقة الجزاء. بونو، الله عليك يا بونو، الله عليك يا ياسين. الان مثاليه جدا لمصلحة المنتخب المغربي، وصل الكره، الله يا شديره. واي واحد فرحان. دابا بحال اللي قلت له، عندنا الخدمه، حتى هو تعطل، كان عام ولا عام ونص ما كانش في المنتخب، حتى هو خصو يشم الريحة ديال ال terrain مع صحابو. Mais pour moi, je suis très satisfait. C'était.